السلام عليكم خوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الصحة لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كي داير القطيع؟ نتمنى ان شاء الله يكون في صحة جيده. مرحبا بكم في فيديو جديد. الوجهة ديالنا الى مدينة زعير، النواحي ديال الغوالم، عند واحد الصديق ديالنا، واحد المتابع ديالنا اللي طلب لينا واحد 200 فلوس اللي كل الحلقات اللي كنا بارطاجينا معكم ديال التلقيحات. راه هو هذا اللي غادي نبين ان شاء الله لهنايا الغوالم. ما عرفتش انا بلاصة الحق الغوالم. GPS قال لي باقا 13 كيلومتر باش نوصل عنده ان شاء الله. حنا الوجهة الى المزرعة ديالو ان شاء الله باش نحطوا له الامانه. بالنسبة لخوتي اللي كيسولوا فينا على التوصيل، راه التوصيل كاين في جميع انحاء المملكة المغرب. اي واحد خاصو شي حاجة راه مرحبا به بالطلب، ولكن ضروري بالعربون باش حنا كنضمنوا بان الفلوس ديال مولاه، باش تكون الخدمة ديالنا هكذاك، حيت هاد ال domaine فيه بزاف ديال النصابه. كاين اللي يوعدك بان باغي 2000 ولا 1500 ولا 600 ولا 700 فلوس، كتكبرها له في الاخر ما تيبقاش يجاوبك. فلهذا حنا اضطرينا على اساس باش ناخذوا العربون باش كنعرفوا حنا اش غدير الخدمه، وهو باش كيعرف هو راه عنده ال commande ديالو كيتسنى فيه. والحمد لله عندنا المصداقية وعندنا الجودة عالية بالنسبة للبيض وبالنسبة حتى للكتاكيت اللي عندنا سلالة بياضه بامتياز، كما شفتوا الحلقة السابقة اللي كنا صورنا لكم. وبزاف الناس اللي كيتواصلوا معايا عبر الواتساب اللي كيسولوني على النوع ديال الدجاج، انا درت خصيصا حلقة خاصة بالنسبة للناس اللي كيتابعوني على القناه، على اساس باش ما نبقاش كل chaque fois نبقى نصاوب لهم مقطع من الفيديو وكنلوحوا لهم. حاولت ما امكن درت فيديو خاص القاطع اللي عندي في المزرعة باش تشوفوه. اللي عجبوه مرحبا، واللي ما عجبو شيء مرحبا، ما عندناش مشكل. راه المغرب كاع كامل تيبيع الخليط سلالات، كل واحد فين كينرتاح. غير حنا عندنا خدمة ديالنا خاصة كتكون واحد المصداقيه. راه ملي كيطلب ليا شي واحد شي قاطع، ملي كنحط البيض في الفقاسه راه كنصيفط له فيديو تنقول له راه حطيت لك البيض ديالك ها هو. كيحسب هو اصلا تيحسب 21 يوم غيخرج الفلوس. ملي كيخرج 21 يوم كنعطيه بعض الادوية اولوية ملي كيخرج من الفقاسه، ومن بعد 3 ايام كنعطيه التلقيحات ديالو، من بعد 7 ايام كنعطيه التلقيحات ديالو، ومن بعد 14 يوم كنعطيه التلقيحات، من بعد 21 يوم كنعطيه التلقيحات. ولكن هادشي كاع كامل تيكون مفصل، وكنسرد ليه هاد الشريط ديالو ديال هاد القطيع هذا اللي هو بانه واخد جميع الجلبات واخد التلقيحات، حيت كاين النصابه اللي تيقول لك راه واخد جميع التلقيحات. ما كنعممش، ولكن كاين بعض الناس اللي في ال domaine كيتلاعبوا. حنا راه ملي بدينا في ال domaine وحنا الخدمة والطبيعة ديالنا والطريقة الخدمة ديالنا هي هذه، باقين غاديين عليها الى الابد ان شاء الله. ولا كنتي كتشوف فينا دير لينا واحد like، واحد commentaire، وحفزني باش نزيد لقدام باش نبارطاجي معكم جميع ما يخص بتربيه الدواجن بصفة عامة والفقاسات. بالنسبة للادوية قررت ان شاء الله نكون مسالي نبقى ندير لكم حلقات على الادويه، شنو هي الادوية اللي مناسبة للقطيع، وشنو هما الادوية اللي كتنقص من الانتاجية ديال البيض، وشنو هي الادوية اللي كتزيد في la qualité وفي الحجم ديال البيضه. المهم خوتي خواتاتي بقاو معنا ان شاء الله في الطريق نوصلوا الكتاكيت ديالنا، هما عندنا في الطوموبيل مشارجينهم وغادي نوصلوهم وان شاء الله وغتشوفوا السلالة اللي عندنا تبارك الرحمن اللهم بارك. بالنسبة للناس اللي كيتابعوني على تيك توك وعلى الفيسبوك، راه اي شريط كنلوحو في اليوتيوب راه كنلوحو حتى في فيسبوك، وتابعوني حتى على الفيسبوك. هاد الفيسبوك درتو خصيصا للناس اللي ساكن ما عندهمش l'abonnement، والناس اللي ما بحالهمش، يعني ما يمكنش غيتفرج في اليوتيوب ما عدا مشى القهوة ولا مشى شي بلاصة فيها الويفي اللي كيتابعني. وكنشكركم كاع كاملين اللي كيتابعني على الفيسبوك وعلى تيك توك ولا على اليوتيوب، كنشكركم على هذا المنبر وشكرا بزاف، كنبغيكم وكنحماق عليكم. يلا let's go عند مول المزرعه. باغي تبدا المشروع ديالك في بيع البيض او الدجاج؟ مع محمد بالحيمر، المزرعة اللي كتواجد في بني خيران، كنوفروا لكم جميع السلالات ديال الدجاج اللي كتقلبوا عليهم وباثمنه مناسبه. وايضا كنوفروا لكم البيض وحتى الفقاسات بجوده عالية باش تبداو بهم المشروع ديالكم. ونزيدك كنوفروا لكم حتى الكتاكيت وبالاعداد اللي بغيتو، وكل هذا بافضل الاثمنه. يمكنكم زيارتنا في مدينة خريبكه او التواصل معنا الان عبر الرقم التالي 06 61 69 59 16. السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا بخير على خير. حنا الحمد لله وصلنا بخير على خير، ولكن السيد اللي كنا هضرنا معاه هذاك النهار على اساس باش يصاوب الكوري في les normes، يعني الحضانة تكون مزيانه، جينا كاين بزاف ديال الناس اللي كيديروا لنا بحال الخدمة هذه، كتهضر معاه على اساس باش يصاوب واحد الحضانة تكون دافيه لواحد الحرارة ديالها تقريبا 34 32 درجه. فاذا به كنجيو حنا كمربي عاد تبغي تصاوب ليه، عاد تبغي توريه، واخا رغم ذلك قبل بسيمانه تنقولوا واش حتى تيقول لي وجد الحضانة وما تيوجد والو. بحال دابا السيد هذا هنا الكوري بارد، الجير يلا العرض ديالها مجيره باقا فازة، حنا صباطنا فازك، يلا حنا التمن مطحون ديال الكوكوط. دابا ما عرفتش شنو ندير انا، ندير السيد ما كاينش، واش عاد غندير الميكا انا، شنو ندير، واش ما عرفنا شنو غادي ندير. انا راه عيطت له في التليفون، هضرت معاه، قلت له هادشي السي فلان راه ما خدامش، حتى الخدام ديالو راه قلتها له هي بصح، راه هادشي اللي كاين راه هو اللي كاين، ما نخبيش حتى انا غندير فلوس ولكن الفلوس غيموت ليه. راه بزاف ديال الاخوان من هذا المنبر الله يجازيكم بخير، الا غتكلم بالفلوس كيما حنا ربينا وتكمل انت المسيرة مزيان، ما كنتش غتكمل خلي عندك الفلوس في افتقار وانت تشد شي خدمة اخرى اللي يمكن تعطي فيها اكثر. اما الفلوس راه خاصو العناية مركزه، يعني الفلوس راه بحال bébé اللي خاصك ديما تراقبو، ديما تحضيه، ديما تشوفو كي داير. الفلوس غادي يبقى حرارة ديال 32 33 درجه. السيد رغم ذلك ما عندوش الاناره ديال l'ONEM، عنده غير طاقة شمسية وعنده محول، عنده الانفرتر اللي كيحول له الضوء، كي convertir من 220 من 12 ل 220، يعني البولات 250 واط راه تياكلوا الضوء، يعني هذا ما غيسيبورتيش ليه في الليل، يعني في الليل غيطفى عليه الضوء. ما شنو نقول لك، انا واخا ماشي مشكل، انا راه فيا ما نخدم نتخلص ونمشي في حالي، ولكن لا النصيحة انا ما عنديش مشكل، من الفلوس راه نبيع، كاين موالي راه الناس كيعيطوا خاصني انا نخدم، ولكن بحال السيد هذا لا، ردني اللور، ما عجبنيش الحال. واش هادشي كاين نشري ولا لا؟ كاين. ها؟ كاين. لا واش كنت حاجة خايبة؟ لا، كاين. انا راه فيا ما نحط فلوس ونمشي في حالي، نتخلص ونمشي في حالي. لا، تخلص ديالك ولا كيف هذا؟ صافي. انا لا، حيت الفلوس الا مات غادي قال طاحت السماء على قول الحجام، الفلوس غيموت غيجي الخدام يقول له ما حضرتيش مزيان، لا الخدام عنده ذنب، الفلوس عطية غير الماكلة والمنقي راه عايش وعنده المسرح الحمد لله، ماشي ما عندوش، ولكن خاصو يدير له واحد الميكانه ويدير له واحد 3 بولات ولا 4 بولات هنا سخان ويسدو عليه يشرب دروكات والسلام عليكم. دابا نبقى نتسنى انا نسيت تيجي وانا عندي التزامات مع الناس، خصني نوصل الفلوس. الله يطيب العمر. بسم الله اخوان، بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. هذا سيدي بسم الله. بسم الله. الفلوس سخون خاصو سير خاصو. هذا راه عرق. انتم الاخوان هاي تشوفوا واش الفلوس اللي كاين تجيبوها الناس، هاي تشوف. بحال هاد البلاصة كتكون من البرد غادي نسدها. كيصور البرد كيصور. طلق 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 طلق، خلي يخرج، خلي يخرج. اجا سمعك الله. يوسف. سي يوسف اجي اخرج، اجي. صح، حط صح، حلو، خرج الفلوس. صح، خرج. بسم الله، توكل على الله. الاخوان حنا جبنا الفلوس ديالنا للسيد والكمال لله، ما عندي ما غادي ندير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.